جمال موسيالا فجرها تفجير. قبل قليل صرح موسيالا وقال سنتأهل أمام ريال مدريد بعد غد. ولك يا جمال موسيالا، انت ما تتذكر محمد صلاح ايش صار بي؟ ما تتذكر برناردو سيلفا ايش صار بي؟ ما تعلمت من عندهم؟ ولك لا تستفز الريال، قاعدة ثابتة بكرة القدم، لا تستفز الريال، لا تستفز الريال. هسه انت انطيتهم دافع قوي يملخونك تملخ بملعبك. ولك ليش تستفز الريال وانت بعدك صغير، ما تعرف السوالف، ما تعرف ايش صار قبل؟ حتى لو بملعبك، حتى لو ببيتكم، حتى لو بحديقتكم، لا تستفز ريال مدريد. يا ريال مدريد بدوري ابطال مختلف، والنوب تستفزه يمو ياكلك اكل. وراح تشوفون ريال مدريد قدام بايرن ميونخ بعد غد، راح يقدمون اداء خرافي، راح ياكلون الاخضر واليابس. ولك صح رونالدو ما موجود، صح توني كروس ما موجود، صح بنزيما ما موجود، صح اسخام ما موجود، بس راح يملخونك، والله راح يملخونك. ومشروب الطاقة فوريو لا تنسون، لا يصلح للاطفال، لا يصلح للاطفال، واكثر من قوطيه واحدة باليوم ترى تضرك حتى لو انت سنك كبير. like، متابعه، نشر حتى تصلك كل الاخبار. تابعني حتى تشوف التحليلات مال المباريات، وشكرا لكم، في امان الله وحفظه.